السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا فكرة جديدة، مربع سهل جدا وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير بطريقة سهلة وبسيطة، وممكن كمان نستخدم فيه بقايا الخيوط. طيب بقايا الخيوط هنستخدمها فين؟ هنستخدمها داخل الوردة الصغيرة أو الزهرة الصغيرة اللي داخل المربع. أتمنى إن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم لونين من الخيط. بيكون في لون ده اللي بيكون عندي كمية الخيط الأكبر كمية منه، هو اللي بيكون لون قاعدة المفرش أو البطانية. أما لون الزهور زي ما اتفقنا مع بعض تقدري تستخدميها من بقايا الخيوط من كل الألوان المتاحة والمتوفرة عندك. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هبتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع. بسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط على ايدي بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعض والف ايدي الخيط للخلف تاني والف ايدي الناحية التانية. كده اتكون عندي حلقتين. بدخل بالابره تحت الحلقه الاولى، بكون فوق الحلقه التانية، اسحبها من تحت الاولى والف ايدي واحده واحده بخرج الخيط من على الاصابع. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه كويس جدا لانه بيقفل الدائره السحريه، وابتدي ارفع طرف الخيط المتصل بالشله عشان ابتدي اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائره السحريه، لو اشتغلت فيها دلوقتي هتفك، لازم نقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها كده بكون عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معانا بدورين. الاول خلاص عملته ان هي قفلت لنا الدائره السحريه. الدور التاني اما بتكون ارتفاع الغرزة اللي بشتغلها، لو ارتفاع الغرزة اللي هشتغلها سلسلة، او جزء من ارتفاع الغرزة اللي هنشتغلها لو الارتفاع اكتر من سلسلة، بالتالي بزود عدد السلاسل البقيلي على الغرزة اللي هشتغلها. يعني مثلا انا دلوقتي هشتغل غرزه حشو، مش هرتفع تاني، انا كده كده ارتفعت السلسله اللي هي قفلت بيها، هي بتكون ارتفاعي. طيب لو هشتغل غرزه نصف عمود، غرزه نصف عمود بيكون ارتفاعها سلسلتين، فبكمل على السلسله دي سلسله كمان. طيب او لو بشتغل غرزه عمود بلفه بيكون ارتفاعها 3 سلاسل، هكمل كمان سلسلتين على السلسله اللي قفلت بيها، وهكذا. طيب هنا دلوقتي بعد ما اشتغلت سلسله هدخل اشتغل غرزه حشو. بعد كده ارتفع سلسله واروح اشتغل غرزة نصف عمود. بعد غرزة النصف عمود هبتدي الف الخيط على الابرة مرتين واشتغل عمود ب2 لف. اتنين، ارجع اشتغل 2 عمود ب3 لفة، بلف الخيط 1 2 3 وادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، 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 وهكذا لغايه ما بخلص العمود. كمان عمود ب3 لفة، 2 عمود ب2 لفة تاني، 1 2. بعد ما اشتغلت 2 عمود ب2 لفة كمان هشتغل غرزة نصف عمود، بلف الخيط على الابرة، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. باخد سلسلة وبروح اشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. ارجع تاني اكون ورقة تانية زي دي، برتفع سلسلة، اشتغل نصف عمود، 2 غرزة عمود ب2 لفة، يعني بلف الخيط على الابره 1 2 بالاضافه للحلقه الاساسيه، بقى عندي 3 حلقات على الابره. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، بقى معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3. عفوا، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا كده معايا 2، الف الخيط واخرج منهم كده خلصت العمود ب2 لفه. كمان عمود ب2 لفه، 2 عمود ب3 لفة، بلف الخيط على الإبرة 3 مرات. لما بيقول لي عمود بلفة، يعني معنى كده اني بلف الخيط على الإبرة مرة. لو قال 2 بلف مرتين، لو قال 3 بلف 3، لو قال 4 أو أكثر بلف عدد اللفات اللي هو يا إما بيرسمها لي في الباترون أو بيحدد لي عددها بالكتابة. احنا كده اشتغلنا حشو نصف عمود، 2 عمود بلفتين، 1 عمود بلف ب3 لفات، كمان 1 عمود ب3 لفات.
2 عمود بلفتين كمان. بشد بس خيط البداية، نضيق شوية ايه الدائرة السحرية. كمان عمود بلفتين، معنى كده حشو نصف عمود، حشو نصف عمود، 2 عمود بلفتين، 2 عمود 3 لفات عمود بلفتين، عمود بلفتين كمان، نصف عمود، سلسلة، حشو. بكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. بكرر كمان مرتين، وعلى حسب طبعا الشكل اللي بنشتغله، سواء شكل رباعي او شكل سداسي، بتكوني عدد ايه الورقات الزهره في البدايه. احنا هنشتغل دوت مربع زي ما اتفقنا مع بعض في البدايه، وفي فيديو تاني ان شاء الله هشرح لكم طريقه تكوين الشكل السداسي من نفس الشكل. شكل جميل جدا ومميز وموديل جديد وبسيط وسيمبل كده، يعني نقدر نعمل منه بطانيه بيبي او مفرش سرير في منتهى السهوله. واتمنى ان شاء الله انه يكون كمان محبب لقلوبكم. هكمل كمان ورقتين وارجع لكم. رجعت لكم تاني في النهايه بعد ما اشتغلت غرزه نصف عمود. اخدت سلسله وهروح فوق اول غرزه حشو اشتغلناها اهي، بقفل بغرزه منزلقه. المرحله دي بشد الخيط من على الابره وبسيب حوالي 5 أو 10 سنتي عشان ننضفهم بابره التنظيف، وببتدي اقص الخيط. خيط البدايه اللي هو طبعا بتاع البدايه خالص، ببتدي ايه اضيق مركز الدائرة على قد ما انا حابة. يعني لو حابين تقفلوه خالص مفيش مشكلة، لو حابين ان احنا نسيب شوية من الفراغ بردك مفيش مشكلة. يرجع لنا في النهاية. دي بتكون الزهرة زي ما احنا شايفين اهي. هبتدي بعد كده بقى اضيف اللون الاساسي للمفرش. اجيب اللون على طبعا حسب الالوان اللي تفضلوها بالشكل ده. بلف حلقة على الهواء. عندي هنا انا عايزة اجي في منتصف الغرز. عندي انا هنا دي عايزة بس ده ما بين الاتنين اللي هما ايه 3 عمود بتلاتة، 2 عمود بتلاتة لفة. هبتدي اقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة دي من تحت بالشكل ده، هقفل بس سلسلة بالشكل ده، وداخل نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين في المنتصف. 3 سلسلة، 1 2 3، وهلف الخيط على الابرة. شايفين بقى المكان ده اهو اللي في المنتصف ده، داخل نفس الفراغ اللي هو الفراغ البداية. هدخل اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة عمود بلفة واحدة. الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين كمان. 3 سلسلة، 1 2 3. هلاقي نفسي فين هنا اهو بالظبط في المنتصف. بعمل غرزة حشو اهو، 1 2 3. بردك ارجع اكرر، انزل من تحت هنا عمود ساقط، بس ايه عايزين نقصره شوية. واحد اتنين تلاتة سلسلة، منتصف العمودين ب3 لفة بعمل حشو. 1 2 3 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة وانزل هنا في المنتصف، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين بغرزة عمود ساقط زي ما احنا شايفين اهو. 1 2 3 في منتصف عمودين 3 لفة بعمل غرزة حشو في المنتصف ما بين الاتنين، يعني مش في اي حرف في لأي غرزة منهم. 1 2 3 سلسلة وبنزل تاني لآخر مرة بعمل عمود ساقط في المكان اللي في المنتصف. 1 2 3 سلسلة، وكده كده ريدي احنا كنا عاملين غرزة حشو. بنزل بطلع فوقيها وبعمل غرزة ايه منزلقة. همشي لغاية السلاسل لاني مش بشتغل فوق غرز الحشو خالص بقى في السطور اللي جاي. ابتدي امشي بمنزلقة لغاية هنا، ارتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبر نفسي اشتغلت هنا عمود، واشتغل كمان 2 عمود بلفة في الفراغ ده كده. 1 الف الخيط على الابره، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده اشتغلت 1 2 3 فوق ال3 سلاسل دول. فوق العمود الساقط هشتغل عمود، فوق ال3 سلاسل بشتغل 3 عمود. 1 2 3. طيب يا رندا هتعملي ايه بقى فوق غرزة الحشو دي؟ انا مش يعني انا مش هشتغل فوقيها، لكن هعمل فوقيها 3 سلاسل. 1 2 3، وبعتبر ال3 سلاسل دول هما الزاوية بتاعتي ايه للمربع، وبكده بكون وصلت ايه لشكل مربع الاعمدة. واشتغلنا مع بعض كتير مربع الاعمدة، لكن ما كانتش دي بدايته. 1
2 3 وفوق العمود الساقط عمود، وارجع فوق الثلاث سلاسل 3 عمود، 1 2 3 سلسلة فوق الحشو، 1 2 3. وبعتبر ان طبعا الثلاث سلاسل دول زاوية، هبتدي اكون فوق بقى فيها زاوية جديدة. هرجع اكرر 3 عمود وفوق العمود عمود، وهنا 3 عمود وفوق الحشو 3 سلسلة، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية المربع السطر بتاعنا. هرجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين اهو كده خلاص وصلنا لاخر سطر في المربع. وطول ما احنا شغالين بنظبط اوراق الزهرة او الوردة بالشكل ده. بعد ما خلصت اخر 3 عمود باخد 3 سلسلة، 1 2 3. لو حابين تخلوهم سلسلتين بس يا بنات مفيش مشكلة. 1 2 3 سلسلة ارتفاع، ابتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق الاعمدة. طالما خلاص بدأنا نشتغل مربع اعمدة، فوق الاعمدة انا بشتغل اعمدة، يعني فوق انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 هشتغل زيهم بالظبط. يعني فوق 3 سلاسل ارتفاع 1 2 3، وارجع اشتغل على بقية السبعة فوق كل غرزة منهم، بدخل واشتغل عمود بلفة واحد زيها بالظبط، لان هو في النهاية اسمه مربع الاعمدة، لكن بالاضافة للزهرة يعني مربع زهرة الاعمدة. كده 1 2 3 4 5 6 7. طيب ايه الاختلاف بقى يا بنات؟ ان عندي هنا فوق الثلاث سلاسل اشتغل زاوية، والزاوية هتكون معايا مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة. يعني هدخل داخل الثلاث سلاسل اشتغل 1 2 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. عدد السلاسل في الزاوية ممكن زي ما قلت لكم نخليها سلسلتين بس، لو حابين الاتساع ده يكون اضيق شوية يا بنات. خلاص هرجع اشتغل على السبعة عمود 7 عمود زيهم، 1 2 3 4 5 6 7. هيقابلني الزاوية المكونة من 3 سلاسل اشتغل فيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، او 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلف. 1 كمان مرة 2 1 2. ده لو هناخد سلسلتين بس، طبعا احنا شغالين 3 فلازم نمشي 3، فهتمشي بنفس النظام. اذا كنت هتاخدي سلسلتين فبيكون من البداية، لو هتاخدي 3 بيكون من البداية. كمان 2 عمود في نفس الفراغ 1 2. وبكرر لغاية نهاية السطر زي ما احنا شايفين اني بشتغل فوق الاعمده اعمده زيها، وفوق الثلاث سلاسل بشتغل 2 عمود 3 سلسله 2 عمود بلفه لغايه ما بوصل لنفس المكان اللي انا كنت واقفه فيه. ودي نفس الطريقه اللي بفضل اكررها لغايه ما بوصل الى نهايه السطور او عدد السطور اللي انا حباه للمربع. المربع بيكون حوالي 4 أو 5 سطور، ممكن تعمليه اكبر ممكن تعمليه اصغر زي ما انت حابه، لكن طريقه التكوين خلاص احنا عرفناها. هكمل بس السطر دوت وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. بس قبل ما نسيب اسيبكم واروح نرجع لكم تاني. بصوا بقى عدد الاعمده بقى كام. انا تحت كان عندي دول 7 صح، زاد عندي 2 من هنا و2 من هنا، لاني باخد 2 من الزاويه لجهه للمجموعه دي، وباخد 2 للمجموعه دي. بردك الزاويه دي باخد منها عمودين للمجموعه دي وعمودين للمجموعه دي، اذا بيزيد معايا 4 اعمده على كل مجموعه منهم، 2 من كل زاويه باخدها من الزاويتين اللي جنبيهم. بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 7 و4 عندنا هيكونوا 11. بكمل بقى لغايه ما نوصل للنهايه وارجع لكم تاني. كده بكون وصلت لاخر السطر، واخر حاجه اشتغلتها كانت الزاويه فوق الثلاث سلاسل. اشتغلت 2 عمود 3 سلسله 2 عمود بلفه. وزي ما قلت لكم كل ما نحب نخلي المكان دوت اضيق هنقلل عدد السلاسل. في ثالث سلسله ارتفاع بنقفل بغرزه منزلقه. خلاص طريقتنا لارتفاعنا بقى لعدد السطور، سواء قلت لكم 4 أو 5 أو أقل أو أكثر، هي نفس الطريقة. إن فوق الأعمدة بشتغل أعمدة، يعني أنا دلوقتي هبتدي فين؟ هبتدي هنا فوق المكان اللي أنا واقفة عنده 1 2 3، وابتدي اشتغل على كل عمود عمود يقابلني. فوق الزاويه بشتغل 2 عمود 3 سلسله 2 عمود، وارجع اشتغل على الاعمده اعمده، وفوق الثلاث سلاسل 2 عمود 3 سلسله 2 عمود، وبكرر دوت هنا، وبرجع اشتغل المجموعه دي،
واشتغل على الزاويه 2 عمود 3 سلسله 2 عمود، هبص الاقي في النهايه كان المجموعه دي ما كانتش اكتملت معايا في بدايه السطر، لان انا اشتغلت منين؟ من هنا. في عمودين انا ما اشتغلتهمش في بدايه السطر لان هم عندي في النهايه، بالتالي بشتغل على العمودين دول وبروح اقفل في اخر سلسله عندي اللي هي بتكون رقم 3 بغرزه منزلقه. ودي طريقتنا النهارده او فكرتنا النهارده او مربعنا النهارده. وفي الفيديو اللي جاي ان شاء الله هشرح لكم طريقه تكوين الشكل السداسي من نفس الفكره. اتمنى ان فكره الفيديو النهارده او بطانيتنا او مربع بطانيتنا النهارده ينول اعجابكم ويكون سهل وبسيط عليكم. وانا عارفه ان انتوا بتحبوا الحاجات اللي بنستخدم فيها بقايا الخيوط، وانا كمان بحبها كتير جدا. اتمنى ان الفيديو يكون سهل وبسيط عليكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.